اهلا بيكم في اغرب الحكايات، ومعاكم الهام لاشين. في 2 مارس 2019 تيد شونيسي وكوري شونيسي صحيوا من النوم على صوت الكلاب بتاعتهم بتهوهو بشكل غير طبيعي. طبعا الاتنين حسوا ان في حاجه مش مظبوطه، لان ده مش السلوك الطبيعي بتاع الكلاب بتاعتهم، وهم متدربين على الحراسه. فقالوا اكيد في حد دخل البيت. تيد جاب المسدس بتاعه اللي دايما بيحتفظ بيه تحت المخده، وخرج من الأوضة علشان يشوف فيه ايه. وطبعا كوري كانت مرعوبة وقالت له ياخد باله من نفسه، وهي كمان طلعت البندقية اللي كانت شايلها جنب السرير. هم واخدين بالهم جدا من إجراءات الأمان عندهم، وفضلت مستنية وخايفة ومرعوبة، وودنها مع تيد علشان تسمع كل حركة بتحصل ورا الباب المقفول بتاع أوضتهم. وفعلا تيد خرج من الأوضة وابتدى يتجه ناحية المطبخ، وفجأة كوري سمعت صوت ضرب رصاص، وخافت واترعبت جدا لانها قعدت تنادي على جوزها مردش عليها، وسمعت خطوات رجلين جايه ناحيه الباب بسرعه جدا. راحت طبعا اول رد فعل ليها جابت البندقيه بتاعتها وقعدت تضرب طلقات رصاص كتير جدا ناحيه الباب. فجأة الصوت هدي خالص، جريت ودخلت جوه دولاب واتصلت ب 911. Fire paramedic. I don't know. I'm in the closet. There were shots fired. Help me. Okay, we're helping you, ma'am. Help me. Oh my God. Take a deep breath. You're doing awesome, Corey. البوليس جه بمنتهى السرعة وابتدى يفحص المكان، وطبعا خرجوا كوري من جوه الدولاب. كوري مشيت معاهم ناحية المكان اللي آخر مرة جوزها كان رايح ليه، وهو ناحية المطبخ. شافت كوري أكتر منظر مفزع ممكن تشوفه في حياتها. لقيت جوزها مرمي قبل المطبخ بحاجة بسيطة وغرقان في دمه، ولقيت واحد من الكلاب بتاعتهم مضروب بالرصاص وبرضه ميت جنب جوزها. طبعا دي صدمة عمرها، لأن تيد كان حب عمرها وكانوا عايشين مع بعض بقالهم أكتر من 30 سنة. وبسرعة اتصلت بابنها نيكولاس ومراته جاكلين اللي كانوا قاعدين في مدينة تانية. وتيد جه بمنتهى السرعة، وطبعا اتصدم جدا لما سمع خبر وفاة باباه، والاتنين ابتدوا يواسوا بعض، نيكولاس وكوري. وجاكلين طبعا كانت متعاطفة جدا مع كوري وخدتها في حضنها وقعدت كتير قوي تهديها. نيكولاس قرر ان هو مش هيسيب مامته، وان هو لازم يقعد معاها بما انها بقت وحيدة دلوقتي، وخصوصا في الظروف الوحشة دي. وفعلا عاشوا مع بعض 3 شهور، لحد ما في يوم من الايام حصلت مفاجأة ما كانتش متوقعة اطلاقا. وعشان نعرف ايه هي المفاجأة دي لازم نرجع للحكاية من الاول ونشوف ايه اصل الحكاية. تيد شونيسي ولد طموح جدا، كان عايش في أوستن في أمريكا، وبالصدفة البحتة اتقابل مع كوري في مناسبة معينة كده، وحبوا بعض من أول نظرة، وابتدوا يتقابلوا كتير لحد ما قرروا في يوم من الأيام إن هما لازم يتجوزوا. وفعلا ده اللي حصل، وخلها بيت جميل كده وابتدوا يعيشوا فيه هما الاتنين. كانوا لسه على قد حالهم شوية ولسه ما بقوش معاهم فلوس كتير، لكن بمساعدتهم مع بعض هما الاتنين ابتدى يبقى ليهم مستقبل، وابتدى يتضح ليهم ملامح للثروة. وخصوصا ان تيد كان بيعشق المجوهرات وكانت حب عمره، وكان حلم حياته ان هو يشتغل في المجال ده. وابتدى يجمع فلوس هو وكوري علشان يعملوا مشروع صغنن كده، محل صغنن علشان يبيعوا فيه المجوهرات اللي كان هو بيصممها بنفسه. وابتدى البيزنس بتاعهم يكبر ويكبر لحد ما بقى جاليري كبير ومشهور. طول الوقت ده هما الاتنين ما خلفوش، لكن هما الاتنين كان عندهم شوق كبير جدا ان هما يبقى عندهم طفل، وقرروا ان هما يتبنوا طفل لان هما مش واضح ان هما ممكن يخلفوا. وفعلا راحوا ملجأ كده وقرروا ان هما يتبنوا منه طفل، وشافوا طفل جميل قوي قوي. الطفل ده كان طفل روسي، كان لسه عنده 16 شهر بس. اول ما كوري وتيد شافوه وقعوا في حبه على طول. It was just instant love. It was. Yeah. كوري بتقول ان هي اول ما خدته وركبت بيه العربيه مع تيد حسوا ان هما من اول دلوقتي بقوا عيله جميله كده، وخدوه في البيت بتاعهم ووفروا له كل سبل الراحه. والجيران كانوا بيحبوه قوي لان هو بيقولوا ان هو كان طفل ذكي وجميل ومعاملته حلوه قوي مع كل الناس. وابتدى يكبر، والناس اللي في المدرسه عنده الطلبه يعني كانوا بيحبوه قوي، وخصوصا ان هما بيقولوا ان هو ذكي قوي، وكان كل اتجاهه ناحيه التجاره تقريبا، يعني خدها كده من باباه اللي هو تيد دلوقتي. وكان دايما بيقول لهم ان هو اول ما يخلص المدرسه الثانويه بتاعته هيعمل مشروع صغير كده وهيبتدي يشتغل فيه لحد ما يكبر ويكبر عشان يبقى ناجح زي باباه. وقبل ما يخلص المدرسه الثانوي دي كان اتعرف على جاكلين، بنت معاه في نفس الفصل بتاعه، وحبوا بعض جدا، لكن قرروا ان هما ما ينفعش قدام الناس يرتبطوا، فاتجوزوا في السر. هما الاتنين بس اللي كانوا عارفين الموضوع، ما كانش حد ابدا يعرف ان هما متجوزين.
هما كانوا يعرفوا بس ان هما بوي وجيرل فريند، وده فضل شويه وقت. لكن بعد كده قرروا ان هما هيعترفوا ويقولوا ان هما متجوزين عادي. انا الحقيقه مش عارفه ايه الفكره، يعني هما كانوا مخبيين ليه، فما اعرفش الحقيقه. لكن اللي حصل ان نيكولاس وجاكلين قرروا ان هما هيروحوا يتنقلوا في مدينه تانية ويبتدوا حياتهم مع بعض، وابتدوا المشروع بتاعهم اللي تيد كان حاطط عليه كل امله. لكن الحقيقه ما توفقش في الموضوع قوي، والدنيا فضلت معاه كده مش مظبوطه لحد ما جاله الخبر بتاع وفاه باباه وان مامته كانت متعرضه للخطر، ورجعوا تاني علشان يعيشوا معاها في نفس البيت زي ما انا قلت في الاول. نيكولاس كان بيحيط مامته بكل مشاعر الحب والود، وكمان جاكلين كانت دايما تحضنها وتحاول تخفف عنها وتحاول تخليها على قدر الامكان مرتاحه، وبتحاول تنسيها اللي حصل لها ده، لانها على حد تعبير جاكلين كان تجربه مرعبه، وان هي نفسها ما تتمناش ابدا ان هي تمر بالتجربه دي او ان هي تسمع اي حاجه وحشه عن نيكولاس. وفي يوم من الايام نيكولاس قعد مع مامته كده واقنعها ان هم يفتحوا تاني المشروع بتاعهم اللي هو الجاليري، وان هو مش منطقي انه يفضل مقفول بالشكل ده، وان هو لازم بقى يكمل مسيرة باباه ويعيش تاني بقى ويعيشوا كلهم طبيعي، لان مفيش حاجة هترجع، باباهم مش هيرجع تاني، فهو لازم يكمل الليجاسي بتاعته. وبالفعل كوري اقتنعت بالكلام ده لان هي كانت بتحب ابنها جدا، وفتحوا فعلا المحل بتاعهم بعد ما عملوا اعلان على الفيسبوك على صفحتهم ان هم هيشتغلوا تاني في المحل بتاعهم زي ما هتشوفوا دلوقتي. الكلام ده كان يوم 27 ابريل 2018. ابتدت كوري تنشغل تاني في الجاليري بتاعها، وابتدت تستعيد جزء من حياتها، لكن هي برضو لسه مش قادرة تنسى الصدمة الرهيبة اللي حصلت لها، وخصوصا ان هي كمان كانت معرضة للقتل، واللي انقذها بس ان هي كان معاها سلاح، وان القاتل خاف لحسن تقتله وهرب. وفضلت الحياة ماشية عادي لحد 29 مايو 2018 لما البوليس فجأة لقوه بيخبط على بيتهم وجاي يقبض على جاكلين ونيكولاس. كوري واقفة مش فاهمة حاجة ومش فاهمة ايه اللي بيحصل، وسألت البوليس انتوا ليه بتاخدوهم؟ ظابط البوليس قال لها طمني مفيش حاجة، هي مشكلة بسيطة كده حصلت واحنا هناخدهم علشان نستجوبهم وهيرجعوا لك في وقت قليل جدا. طبعا كوري يعني صدقت الموضوع وما كانتش فاهمة ايه اللي بيحصل فعلا، وعملت زي ما اي ام هتعمل، جابت محامي علشان يدافع عنهم هما الاثنين ويشوف ايه الموضوع بالظبط. لكن لما المحامي رجع لها بالاخبار كانت صدمة عمر كوري. قال لها حاجة مش ممكن كانت تتوقع ان هي تسمعها، قال لها ان ابنها ومراته متهمين هما الاثنين في قتل جوزها تيد. طبعا كوري فضلت فترة كبيرة باصة للمحامي ومش قادرة تتكلم نهائي، مركزة معاه وفاتحة عينيها ومش عارفة تقول ايه، وهو خاف عليها، لا انت كويسة انت في حاجة، لحد ما قدرت تتكلم وقالت له ان هي مش مصدقه اللي بيتقال ده. قال لها ان ده اللي مثبوت في المحاضر، وان هو مش جايب الكلام من عنده، وان هو حضر التحقيق وشاف اللي بيتقال بالظبط. طبعا هي طول الوقت عماله تقول لا استحاله ان ده يحصل، اكيد في غلط، واكيد هما هيكتشفوا الغلط ده وهيرجعوا لها ابنها ومراته، وان الموضوع كله هيطلع حاجه يعني مش حقيقيه. ونسيبها بقى في الاوهام بتاعتها دي ونرجع تاني للمحققين اللي كانوا ماسكين القضيه وكلامهم اللي قالوه ساعتها، ان هم بدايه شكهم في الموضوع ايه، ان هم سمعوا من حد من الجيران بيقول ان نيكولاس كان مستلف من واحده جارتهم 2600 دولار، وان هو ما كانش قادر يرجع الفلوس دي تاني، وان الست دي هددت ان هي هتروح تقول للبابا ومامته على الموضوع ده لو ما جابلهاش الفلوس في وقت محدد. طبعا المحققين كانوا مستبعدين تماما ان نيكولاس وجاكلين يكون ليهم اي ايد في الموضوع، هم كانوا شاكين في الاساس في مين؟ في كوري، ان هي اللي كانت مدبره كل الموضوع ده علشان تاخد الفلوس بتاعه جوزها، وخصوصا ان في وثيقه تامين على حياته، غير ان هو لما يموت هي اللي هتاخد الجاليري كله. لكن بعد ما عملوا تحريات حواليها اكتشفوا ان هي ملهاش ايد في الموضوع، ولو ان كل الاحداث بتاعه الحادثه دي كانت مترتبه على ان يكون ليها ايد في الموضوع ده لو ما كانتش اتقتلت مع جوزها وماتت، يعني هي كانت مترتبه كده الموضوع. البوليس خد اول طرف الخيط ده وابتدى يشوف ايه الموضوع بالظبط، وطبعا كان اول حاجه يعملوها ان هم يكشفوا على التليفون بتاع نيكولاس ويتتبعوه. اكتشفوا ان هو عنده فعلا رساله على الموبايل بتاعته بتقول نفس الكلام ده. طب يا ترى كان عندهم ادله قويه ان هم ياخدوه؟ لا مش قوي لسه، بس هم قرروا ان هم ياخدوه هو ومراته ويستجوبوهم عشان يشوفوا فيه ايه. ولما راحوا عندهم خدوا التليفونات بتاعتهم هما الاثنين، ومن هنا بقى ابتدت كل القضيه تتجمع حواليهم وابتدوا يعرفوا الحقيقه.
think his mom gave him $30,000 and she expected money in return, but he wasn't paying her. البوليس كمان اكتشف ان مامته ادت له 30,000 دولار علشان يبتدي المشروع بتاعه التجاري اللي هو كان نفسه يعمله، لكن هو ما قدرش يسدد الفلوس بعد ما خسر الفلوس دي كلها. فمامته ادت له مهلة معينة ان هو يرد فيها الفلوس، وكانت متضايقة جدا منه. الكلام ده على حسب الرواية اللي قالتها جاكي. البوليس اكتشف ان في رسائل بين نيكولاس وجاكي اللي هي جاكلين، بيقولوا بينهم وبين بعض في الرسائل ان في شخص معين هم مفروض يدفعوا له 50,000 دولار، وان هي بتقول له ان المبلغ ده كبير جدا على المهمة اللي هو هيعملها، ده هم اكيد بياخدوا بس مش اكتر من 10,000 دولار. وقالت له ان هم معهمش دلوقتي خالص 50,000 دولار عشان يديهوله كمقدم للمهمة اللي هو هيعملها. فنيكولاس رد عليها وقال لها ان هو هيتصرف في الموضوع ده. قالت له اوكي خد بالك بس واعمل حذرك يعني. طبعا البوليس مش عارفين ايه الموضوع اللي بيتكلموا فيه ولا عارفين الفلوس دي رايحه لفين، لكن كان في خط تاني ممكن يوصلهم. لقوا رساله تاني من نيكولاس لشخص تاني بيقول له ان هو معهوش اي فلوس، وفي سكرين شوت للحساب بتاعه والحساب بتاع مراته، كل واحد فيه عنده 2 دولار بس في الحساب بتاعه. وهو بعت المسجات دي للشخص ده وبيقول له بص احنا مش معانا فلوس دلوقتي خالص، لكن احنا هنجيب لك فلوسك بعدين. طبعا البوليس ابتدى يتتبع نمرة التليفون اللي مبعوت ليها الرسالة دي، واكتشفوا ان هي مبعوثة لشخص سيء السمعة. الشخص ده كان اسمه جوني ليون. الاتنين كانوا بيتقابلوا كتير، نيكولاس وجوني، وكان سبب المقابلة دي ان هو كان بيتفق مع ليون ان هما الاتنين يروحوا عند بيت باباه ومامته ويقتلوهم هما الاتنين، ولو لسبب ما الام نجت من الموضوع ده يبان الموضوع على ان هي اللي مرتبة الموضوع ده. ونيكولاس اتفق معاه ان هو هيديله 100,000 جنيه، وبعدين رجع بعد كده اكد عليه ان هما لازم هما الاتنين يموتوا، لان في حالة وفاتهم هما الاتنين هيقبض 2 مليون دولار غير تمن الجاليري بتاعهم اللي ممكن يوصل ل6 مليون دولار، وان هو الفلوس دي 8 مليون هيكونوا بتوعه هو ومراته. ساعتها هيقدر يدفع لجوني 100,000 دولار. وبعدين نيكولاس رجع تاني قال له ان هو ممكن هو بايده يقتل باباه ومامته علشان يضمن الموضوع هيحصل، بس هياخد معاه ليون ويروحوا البيت علشان يبقى سبورت ليه يعني. وفعلا هما الاتنين سافروا قبل الحادثه بيوم عشان يروحوا ينفذوا المهمه دي، لكن معرفوش يدخلوا البيت، فرجعوا تاني علشان يفكروا في طريقه تانية. ومن التحريات برضو البوليس اكتشف ان كان في شخص تالت بقى في الموضوع اسمه إيريان سميث دخل في الموضوع. جوني هو اللي كان جايبه علشان هما الثلاثه يعرفوا ينفذوا الجريمه دي كويس بقى وتطلع صح الصح يعني. واللي هنكتشف بعد كده ان إيريون ده كان عنده ضمير شويه، وان هو كان ندمان جدا جدا على اللي عمله ده، ان هو قتل انسان. person Sean was dressed. I don't understand how could you kill somebody and not have any emotion about it, and you actually killed him. I was just in the situation. I'm devastated. I cannot sleep at night. Request the death penalty. I killed somebody. I deserve to die. المذهل في الموضوع ان يوم الحادثه الصبح ده نيكولاس راح معاهم لحد البيت وعطل لهم جهاز الانذار من التليفون بتاعه، والاتنين المجرمين دول دخلوا جوه البيت علشان ينفذوا الجريمه بتاعتهم. بالفعل قدروا ان هم يموتوا واحد من الكلاب، وان هم يطلقوا النار على تيد قبل ما يفكر حتى يرفع المسدس بتاعه ويطلق عليهم هو النار الاول. وطبعا زي ما احنا قلنا قبل كده حاولوا يدخلوا علشان يقتلوا كوري، لكن هي كان معاها البندقيه فخافوا وجريوا. Fire paramedic. I don't know. I'm in the closet. There were shots fired. Help me. Okay, we're helping you, ma'am. Help me. Oh my God. Take a deep breath. You're doing awesome. نرجع بقى لكوري تاني. لما سمعت كل الأحداث دي كان عندها ذهول، ما كانتش مصدقة أبدا إن ممكن ده يحصل، وخصوصا بعد الحب الكبير قوي والتربية سنين كتير اللي عملتها مع نيكولاس، وإن هي كانت معتبراه فعلا ابنها. يعني هي عمرها ما حاولت تفكر حتى بينها وبين نفسها إن ده ولد متبنى، لا هو كان ابنها، خلاص الموضوع منتهي. وكمان برضو من الأدلة القوية اللي اتخذت على نيكولاس إن هو ساعة الحادثة بالظبط في الساعات الأولانية ساعة ما اتصلوا عليه ورجع البيت تاني عند بيت باباه، البوليس لاحظ إن هو بسرعة راح ولف حوالين البيت وراح يبص على الشباك اللي المفروض إن القتلة دول دخلوا منه، واللي هو كان شباك أوضته هو في الأصل. طبعا البوليس قال ان ده واحد عارف بالظبط هو بيدور على ايه، ولو يكون في ادله او اي حاجه هو رايح علشان يمحيها، لان المجرم دايما بيحوم حوالين مكان جريمته. هو ايه اللي عرفه اصلا ان ده المكان اللي دخل منه
القتلة، ومحدش جاب سيرة الموضوع ده أصلا قدامه. تعالوا نشوف كده هو البوليس قال. Him going to that side of the house to look specifically at that window, which you can't see from just the front of the house. So for him to know that that was even involved, he did not have that information. How does he know the entry point unless he was involved in creating the entry point? وجي يوم المحاكمة وابتدى القاضي يستعرض الأحداث ويشوف الشهود والكلام اللي هم بيعملوه ده، لحد ما القاضي قرر إن ال3 المجرمين دول كل واحد منهم هياخد 35 سنة سجن، إلا بقى جاكي. حاجة غريبة جدا، جاكي كل اللي اتحبسته هو سنة واحدة، وبعد كده 10 سنين مراقبة بس. بس لأن هي عملت إيه بقى؟ عملت صفقة مع البوليس إن هي تعترف بكل حاجة في سبيل إن هي تعتبر شاهد في القضية، ويقتصر دورها على إن هي بس اشتركت في المؤامرة، لكن ملهاش علاقة بموضوع القتل خالص. وده اللي حصل فعلا، وده اللي نجاها من السجن، وطلعت عادي وعاشت حياتها زي ما انتوا شايفين. طبعا كوري تاني جالها ذهول، لانها واثقه ومتاكده ان كل اللي حصل ده اللي كان وراه هي بالظبط جاكلين، وان هي اللي حرضت ابنها ان هو يعمل حاجه زي دي عشان ياخد الفلوس. وكانت دايما توصفها على انها مونستر، وحش، هي ورا كل البلاوي دي. وقالت ان هي لو بريئه قوي كده وان هي ملهاش دعوه وان هي ما كانتش عايزه الموضوع يوصل للقتل، كان بمكالمه بسيطه جدا لتيد كانت فهمته الموضوع وكانت انقذت حياته، وكانت عارف ان في حد جاي يقتله في اليوم ده. لكن هي ما عملتش كده، هي كانت حابه ان الموضوع يكمل بالشكل ده. ده كلام كوري. Because your plan to have me murdered didn't succeed. You are a monster. You are evil. And everyone needs to know it. You knew what was about to happen, and yet you sat home and did nothing because you wanted. وانتقدت كوري كمان القرار بتاع المحكمة ده، وقالت ان هما بيدوا فرصة لوحش زي ده ان هو يدمر حياة تانية، لان البنت دي عاشت معاهم في البيت وكانت بتحبها كوري وهي وابنها، وان هم قابلوا كل الاحسان ده بالاساءة، وان هي مش هيعدي وقت كتير لحد ما تدور على عيلة تانية وشخص تاني تعمل معاه نفس الحكاية دي وتدمر لهم حياتهم تاني اول ما تدخل فيها. لكن مهما قالت خلاص اللي حصل حصل، هي بره السجن ونيكولاس جوه السجن، ومفيش اي وسيلة ممكن تخلي ده يتغير تماما. ولما في صحفي مشهور كده عمل انترفيو مع نيكولاس جوه السجن وابتدى يسأله هل هو حاسس بأي ندم أو هل فعلا جاكلين هي كان ليها إيد في الموضوع ده، ده كان الكلام بتاع نيكولاس. Did you hire people to go kill your parents? Yes, Jackie and I participated in multiple aspects to Never mind kill participated in multiple aspects. Did you pay these two men to go kill your parents? Yes. Nick, at the end of the day, are you sorry for what you did, or are you sorry that you got caught? I'm most truly, passionately sorry for what I did. وهيفيد ايه احساسه بالندم لو كان خلاص قتل الشخص اللي مديله ايده بالمساعدة من اول شهور في حياته ورعاه وحبه على انه هو ابنه بالظبط، هو والست اللي عملت كده برضه، ودمر حياتهم هما الاتنين. واحد فقد حياته اصلا، والتانية هتعيش طول عمرها مش عارفة تكمل حياتها من صدمتين حصلوا لها في حياتها. ده غير ان الجاليري بتاعهم مقفول الى يومنا هذا. We know you're involved in this. We know what happened. We know I'm involved. Absolutely. وده دليل كبير قوي على الجحود اللي ممكن يكون في قلب اشخاص كتير احنا ممكن نمدلهم ايد المساعدة، هم يعضوا الايد اللي اتمدتهم بالمنظر الفظيع ده. واتمنى ان سرد القضية النهاردة يكون عجبكم، واستنوني المرة الجاية في قضية جديدة او حاجة غريبة من العالم الكبير اللي احنا عايشين فيه، وراجع لكم تاني. وكان معاكم إلهام لاشين.